السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة في الخياطة. كيف راكم؟ كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ تنشكركم بزاف لان القناة ديالي بدات تتعرف بيناتكم، ونتمنى انكم تزيدوا تبارطاجيوها مع اصحابكم باش تعمل فائدة على الجميع. اليوم كما تتلاحظوا عندنا توب شيط من توب فصلناه ديال الصاري كبير شاطو طروفه. تقدروا واخا نتوما ما تفصلوش الصاري، تكونوا خارجين السوق يبان لكم هكا شي طروفه تيتباعوا شي توب، بغيتو ديروا فراشه للبنيه ديالكم صغيرة. انا غنوريكم كيفاش تعاملوا مع هاد القطع بحال هك كما تتلاحظوا امامكم. ها همايا، والثوب هذا ها هو طويل، غنديروه فراشه لبنيه صغيرة. انا غنوريكم غير كيفاش تعاملوا مع ال col، كيفاش تحطوا هاد البقايا ديال من الثوب ديال الصاري. انا غندير انا وياكم دابا كما تتلاحظوا. هنا عندنا هذه بحال هكا، انا غنشدها غنقطعها من هنا، نحاول نخرج منها افكار. بحال هكا بحال هكا تبتوه بالفنيتات. وهنا منين تدوز الماكينة من هنا هاد البلايص هكا الخاويين، يا منين تدوز الماكينة ولا تدوزوها بالبرا والخيط. بحال دابا عندنا هذه بحال شبيهه ليها. انا هادشي دابا تنديرو امامكم sur place، ما عنديش شي افكار راسي. دابا هما تيجيو دابا قدامي بحال هكا. في نفس الوقت من بعد انا تعطيكم افكار، ومن بعد نتوما غادي تفيني باش غتخدمي غتفيني. بحال دابا مثلا هذا هو ال col V، غنديروه بحال هكا، غنثبت هذه هنا كيما وريتكم، تثبتي هذه هنايا بحال هكا بحال هكا. اللي ما عندهاش الماكينة تخيط بيديها بحال هكا، تخيط بيديها تتبع هذا الشيء دابا بحال هكا بحال هكا وتفيني. تشري شي بيي بحال هاد الثوب بحال نفس la couleur، ولا في شي عقيق تكملها غير بالعقيق بيديها. بحال دابا هادي عندي هنايا بحال شبيهه ديالهم، غنقطعها نقطعها ونجيبها نديرها هنايا بحال هكا. ها هي تكون عندنا ال col والامام الديكور ديال هنايا. شتي بالنسبة للظهر عندنا هادو تا هما جوج بحال بحال، انا ما اظن بحال هكايا الظهر ولا الامام هنايا نديروهم. تتكونوا بحال هكا تيبانوا لكم شي طروفه هكا تيتباعوا، غيكونوا يتباعوا بثمن شوية قليل في الثمن. كما تتعرفوا هاد الثوب راه تيكون غالي. باش نزيدو نديرو الفراشة شوية مشارجيه بحال دابا هنايا نديرها في الحزام هذا بحال هكا شتي، ولا ديروها في الظهر هانتي. ولكن هادشي في الخياطة ايتفينا بحال هكا. هادي تجي هكا تجي بحال هادي هكا تجي في الظهر، ولا ديريها هنا قدامك. بحال هادي. نتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم ونال رضاكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. انا عطيتكم افكار بحال مثلا كما هنايا دابا درنا الامام هنايا امام، هذه تقدر بحال هكا تجي في، بغيتو ديروها في الظهر بحال هكا تجي في الظهر بحال هك، وبحال هادو يجوا في ال manche. وهانتوما صوبتوا فراشه زوينة لبنياتكم صغيرة من بقايا ديال الثوب ديال الصاري. وفاش غادي نكملها انا وغنفينيها راه غنشوفوها في الصورة. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.